أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل. إن يثقفوكم يكونوا لكم أعداء ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء وودوا لو تكفرون. لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم يوم القيامة يفصل بينكم والله بما تعملون بصير. قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده إلا قول إبراهيم لأبيه لأستغفرن لك وما أملك لك من الله من شيء ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. لقد كان لكم فيهم أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر ومن يتولى فإن الله هو الغني الحميد. عسى الله أن يجعل بينكم وبين الذين عاديتم منهم مودة والله قدير والله غفور رحيم. لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبرهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين. إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم وظاهروا على إخراجكم أن تولوهم ومن يتولهم فأولئك هم الظالمون. يا أيها الذين آمنوا إذا جاءكم المؤمنات مهاجرات فامتحنوهن الله أعلم بإيمانهن فإن علمتموهن مؤمنات فلا ترجعوهن إلى الكفار لهن حل لهم ولا هم يحلون لهن وآتوهم ما أنفقوا ولا جناح عليكم أن تنكحوهن إذا آتيتموهن أجورهن ولا تمسكوا بعصم الكوافر
वला तुमसिकू बिइसमिल कवाफिरी वसअलू मा अनफक्तुम वलयसअलू मा अनफकू ज़ालिकुम हुक्मुल्लाहि यहकुम बैनकुम वल्लाहु अलीमुन हकीम। मन फ़ाताकुम शय्युम मिन अज़वाजिकुम इलल कुफ़्फ़ारि फ़अक़बतुम फ़ातुल्लज़ीना ज़हबत अज़वाजुहुम मिस्ल मा अनफ़क़ू वत्तक़ुल्लाहल्लज़ी अंतुम बिही मुअमिनून। या अय्युहन नबिय्यु इज़ा जाअकल मुअमिनातु युबय्यिनका अला अल्ला युशरिकना बिल्लाहि शय्अन वला यसरिकना वला यज़नीना वला यक़्तुलुन्ना औलादहुन्ना वला यातीना बिबुहतानिन यफ्तरीनहु बैना ऐदिहिन्ना वअरजुलिहिन्ना वला यअसीनक फी मअरूफिन फबायिउहुन्ना वस्तगफिर लहुन्नल्लाह इन्नल्लाह गफूरुर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला ततवल्लौ कौमन ग़ज़िबल्लाहु अलैहिम क़द याइसू। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला ततवल्लौ कौमन ग़ज़िबल्लाहु अलैहिम क़द याइसू मिनल-आख़िरति कमा याइसल कुफ़्फ़ारु मिन अस्हाबिल क़ुबूर।